السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هم تصوير جديد لمشتل جنة البصرة. طبعا عنوان تنومة، بس تعبر الجسر الإيطالي قرب السيطرة. هاي السيطرة هنا، شوف هاي السيطرة، هذا الأزرق هاي السيطرة. طبعا اليوم جات لهم وجبة جديدة ما شاء الله، وزرع حلو ونوعيات جديدة. تعالوا أراويكم، والأسعار مناسبة، ولا حد يقول لي الأسعار مو مناسبة. تعالوا عندهم هنا تراك العروس، قزانية، هنا أصابيع العروس، عطرة الشاي، العنكبوت. عندهم هنا شوكة المسيح والجهنمي الشجري هذا. تعالوا أراويكم بعض الشغلات. عندهم هاي ملكة الثلج، اليوم هاي جت لهم وجبة، اليوم جت لهم. هنا عندنا كف مريم والانتيكوما هاي هم موجودة. عندنا هنا كاريزيا. طبعا هنا عندهم هاي جايبين وجبة جديدة، القطيفة، وياها هم جعفري موجود. شوفوا ما شاء الله كلها مزهرة وحلوة. تعالوا اراويكم ورد الصباح المستورد هم هسه اجالهم وجبة ما شاء الله. شوفوا الالوان، هذا ورد الصباح المستورد. طبعا شوفوا اللون ما شاء الله كلش حلو، عجبني انا، كلش عجبني. طبعا رخيص مو غالي، اتصور يمكن شتله ب1000 او ب750 هيك الشتله. وعندنا هنا دم العاشق الكويتي هذا يسمونه. عندنا هنا عرف الديك ما شاء الله، شتلات كبار كلش حلوة. وهنا عندهم ورد الموز الاحمر والاخضر، هذا لونين طبعا هذا موجود عندهم. وهنا هاي نوعية جديدة ما شاء الله وحلوة، يسمونه عش الغراب. شتلات ما شاء الله كلش حلوة وكبيرة، يعني شو اقول لكم. طلعوا هاي شوفوها ما شاء الله وكلها مزهرة. شوفوا يسموها عش الغراب، وعندهم كمية خير من الله موجود. وهنا الرازق العراقي هذا ما شاء الله، طبعا العطر ما اسولف لكم كلش عطره حلو. وهنا عندنا ورد الجمال، وهاي الدثلة شوفوا ما شاء الله كلها مزهرة هناك، بيها بداية يعني تزهير كلش حلو. عندهم هاي الأكاسية ما شاء الله ارتفاع تقريبا 2 متر هيك الأكاسية. طبعا هاي يسموها ميليسيا، عطر كلش حلو، عطرها كلش قوي ما شاء الله، اللي يقول ليمون عطرها. طبعا هاي الدثلة اللون الأبيض عندهم موجودة هم، شوفوا هذا اللالنكي، شوفوا ما شاء الله، شوفوا الحمل. فرشة البطل عندهم موجودة هم. عندهم هذا البرهام والألبيزي هم موجودة، هسه صورها لكم. طبعا هنا هذا شجرة الساحل اللون الأحمر هذا، هاي طبعا الزهر، مو هذيك نفس هذيك اللون الأخضر ما يزهر، هذا شوفوه هذا يزهر موجود عندهم. وهذا اللون الأخضر هذا قلت لكم ما يزهر، هذا من شجرة الساحل. طبعا هنا راح ننهي الفيديو إن شاء الله. هاي الألبيزية راح أصور لكم فيديو ثاني، ماشي، في امان الله.